السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ودرس جديد من سلسلة دروس الدعم والتقوية في اللغة الفرنسية لموجهة لخوتي المغاربة الجزائريين والتوانسة والليبيين وباقي الإخوان العرب. الدرس ديال اليوم غادي نتحدثوا على لا سيمultanéité et l'antériorité et la postériorité. هاد الكور مهم صحاب الناس ديال اللي غادي يمشيو لا فرنسا، يعني كيدوزو تيست كومبيس فرنسا، مهم بزاف، يعني خاصهم يكونوا تاقنين. وهاد الطريقه اللي غنوريكم يعني طريقه بسيطه وغادي تفهموا فيها الكور مزيان، ومزيان حتى الناس اللي يعني باغيين يفهموا هاد الكور. مهم باش ما نطولش عليكم نبداو. la simultanéité, la définition, la définition, il y a deux actions au plus se déroulent au même moment. يعني حدثين كيوقعوا في نفس اللحظة. هذا هو المفهوم ديالها، يعني المفهوم البسيط. أنا عطينك في هذا الإكزامبل، عطينك كاين ياسين prend son goûter en chantant. يعني ياسين كياخد الغوتي ديالو وفي نفس الوقت كيشونط. يعني عندك هنا دوز اكسيون، اكسيون 1 اللي هي ياسين برون سون غوتي، والاكسيون 2 يعني كيشونطي. عندك دوز اكسيون. الوغ هنا كيعبروا لك على ما يسمى بالسيمultanéité. ليكزامبل 2 جو لي بوندون كو مون فرير ريغارد لا تيلي. هنا عندنا الا لاحظتوا في هاد لا فراز عندنا دوز اكسيون. بالنسبه لاكسيون 1 هي لي، يعني جو لي يعني كنقرا. لاكسيون 2 يعني مون فرير يعني خويا كيتفرج في التلفزيون، يعني كيتفرج في شي حاجه. الا لاحظتوا هنا في هذه الجمله عندنا واحد ليكسبرسيون اللي هي بوندون كو يعني كتعني هي بحال كنقول اثناء، يعني في نفس الوقت، كتدل على داك الزمن في نفس الوقت، يعني دوز اكسيون في نفس الوقت. الوغ هنا كندوي على سيمultanéité مزيان. بالنسبه لبوندون كو اللي هي اكسبرسيون كيكسبريم لا سيمultanéité، هذه خصكم تبقاو عارفينها. Alors, nous on est pour exprimer la simultanéité on a des expressions خاصكم تحفظوهم وتكونوا فاهمينهم، يعني فاهمينهم مزيان. عندك pendant que يعني أثناء، en même temps que يعني هي في نفس الوقت، pendant يعني هي أثناء، en même temps يعني في نفس الوقت أو في نفس الزمن، au même moment يعني هي في نفس الوقت، simultanément اللي هي الوقت ذاته. هادو خصكم حافظينهم وتكونوا فاهمينهم مزيان. بالنسبه لنا بوندون كو عندك لا سيمultanéité د لا دوري، هنا كندويو على الدوري يعني الوقت. او مومون او كاين لا سيمultanéité او ان مومون بريسيس، يعني كتكون في واحد اللحظه بريسيز. هنايا الفرق بيناتهم هاد او مومون او ديما كتلقى الانديكاتيف موراه، كما كتشوفوا في هاد ليكزامبل عندك il est sorti au moment où le téléphone a sonné، يعني خرج في ديك اللحظه كان التليفون كيصوني. داكشي علاش درنا الا شفتو انا لو تليفون انديكاتيف. الوغ اون باس. بالنسبه لونتيريوريتي، لونتيريوريتي هي واحد لاكسيون سو ديرول افون اون اوتر، يعني واحد لاكسيون كتبع واحد لاكسيون، هذا هو البلان. الوغ ليكزامبل عندنا واحد ليكزامبل سامبل، عندنا فيه دوز اكسيون. الوغ نوز افون بري دي فوتو افون لو كوشي دو سوليل. عندك دوز اكسيون، لاكسيون 1 اللي هي غناخدو التصاور، اكسيون 2 يعني اون فوا كتاخد تصاور قال لك ناخدو تصاور افون لو كوشي دو سوليل، يعني ناخدو تصاور قبل ما السوليل تحيد، يعني كتحيد الشمس. هذا هو البلان. وهادو لي زيكسبرسيون اللي خصكم حافظينهم، هادو باش كتيكسبريمي لونتيريوريتي، هادو خصهم يكونوا محفوظين مفهومين، يعني avant que, en attendant que, jusqu'à ce que, avant de. هاد avant de كتبع انفينيتيف. هادو ديما هادو كيدلوا على لونتيريوريتي. الوغ هذا الاخراني اللي هو البوستيريوريتي، شنو هو؟ قالك il le fait qu'une action se déroule après une autre، يعني بحالاش يعني يعني واحد لاكسيون غادي دار بعد واحد لاكسيون. هادي باش كتعرف كاينين دي زيكسبرسيون اللي كتكون هي ابري، يعني واحد لاكسيون مثلا كيما قلنا في هاد ليكزامبل لو كانديدا اي ادمي ابري افوار ريوسير لي بروف، يعني لاكسيون الثانيه هي اللي كتوقع الاولى، كتوقع هي الاولى، يعني لاكسيون الثانيه كتوقع هي الاولى عاد كتبع لاكسيون.
في نفس هذه الجمله، يعني قالك افوار يعني اون فوا كي ريوسير لي بروف يعني راه نجح في نفس الوقت. وعندك هنا il s'est couché après s'être brossé les dents، يعني غادي ينعس بعد ما غسل سنانو. هذا هو البلان بحال هكا. هذا هو المفهوم ديال البوستيريوريتي، يعني الاكسيون 2 كتكون هي الاولى عاد كتبع لاكسيون 1، كيكونوا في نفس الوقت. يعني غسل سنانو يعني ينعس بعد ما غسل سنانو صافي. بالنسبه لهنايا pour exprimer la postériorité on peut relier deux actions par. هنا عندكم après كتبع بليس انفينيتيف، وعندنا sujet identique، المهم كيكون واحد السوجي. هو اكزومبل يعني اللي سامبل، قالك il sort après avoir fait des devoirs. il sort هي action 1 يعني خرج، والاكسيون 2 اللي هي avoir fait des devoirs. alors après هي هاد ليكسبرسيون اللي كتدل على هادي اللي كنشرحوها دابا. عندنا après que كتبع انديكاتيف، هادو قواعد خصكم تشدوهم. عندنا دو سوجي ديفيرونت، يعني هاد المثال اللي هنا عندك l'enfant s'est endormi après que sa maman lui a raconté un petit conte. لاحظتوا في هاد الجمله عندنا دو سوجي عندنا l'enfant وعندنا sa maman. après que هاد après que هي واحد ليكسبرسيون اللي كتدل على البوستيريوريتي صافي. هادي كتدل على قلنا البوستيريوريتي. بيان الوغ كنتمنى هاد الفيديو يكون عجبكم، وما كرهتش تشجعوني. يعني المهم ديروا لايك سبسكرايب كومونطيو على اي حاجه خاصكم، شي كور ما فهمتوش شي حاجه، وكنتمنى يعجبكم هاد الفيديو وشكرا.